السلام عليكم. اهلا بيكم في مطبخ مصرية. ازيكم يا حلوين؟ تكملة للفيديو اللي فات. بعض الادوات المستخدمة في يعني الحلويات اونلاين، وازاي اعمل تورت وازاي اسوق والحاجات دي كلها. قلت لكم شورت صغير الفيديو اللي فات. المرة دي هنكمل برضو شورت صغير. الحاجات بقى والتقنيات اللي فعلا فعلا مش هتلاقي حد عامل كده. مش هتلاقي حد هيقول لك كل الاسرار وكل الحاجات الرفيعه اللي بتساليها بينك وبين نفسك ومش عارفه اجابه، مش عارفه لها اجابه. امبارح الفيديو اللي فات اتكلمنا ازاي يبقى عندك عجان، وازاي يبقى عندك مضرب، وعندك والاقماع والاكياس والقطاعات والمنشار والحاجات دي كلها. اكمل برضو جزء بسيط معاكم. احنا عملنا التورته. طيب التورته عشان احطها آه، في علبة، الفينش بتاعها بقى ان انا هسلم. طيب انا هعمل تورته مثلا مقاس 12، احطها على قاعدة كام؟ يعني مقاس 12 انا بحطها على قاعدة 15. القاعدة دي 15 قاعدة ملونة، علشان مش بلاقي قواعد زي دي زي البيضة، فبجيب من الملونة دي. هما بيعملوا لي شوية تخفيض هناك. التورته ال 12 عبال ما تتجلس هتبقى مثلا 12 ونص 13. هيبقى في ايه، حته يا دوبك تمسكي منها، وخصوصا لو انت عملتي روزيتات تحت هتبقى حته صغيره. ففي مثلا تطلب مني تقول لي لا انا عايزه ابقى حابه امسكها، ما ببقاش خايفه، بحطها لها على مقاس 20. بحطها لها على مقاس 20. طب وامتى تاني آه احط مقاس 20؟ لو انا هكتب حاجه على البورد تحت، بجيب مثلا دي تورتايه، برجعها لورا شويه، بسيب مساحه للتجليس، واسيب مساحه هنا اكتب فيه اللي انا عايزاه. بصوا يعني الجزء ده لازم تسيبيه علشان وانتي بتحطيها في العلبه ما تخبطش في العلبه من هنا. والجزء ده بكتب بعجينه السكر، او ممكن بكتب بقلم غذائي، في قلم غذائي. تمام تمام. طيب احنا حطينا التورته على القاعده مقاس 15. لازم العلبه تبقى 15. اوعي تحطي مثلا مقاس 15 في علبه مقاس 20، هتهق معاكي وممكن تروح وتيجي. لكن لما بتعملي بتحطي مقاس 15 في علبه مقاس 15 تبقى جاست، ما تروحش وتيجي. تمام تمام. طيب انا العلب بالشكل ده انا اقفلها ازاي؟ انا اول ما بمسك العلبه بروح جايبه الجناب دي اقفلها كده، اتنيها علشان وانتي بتقفليها ما تبقاش كده، يعني تيجي تقفليها تحسيها واقفه. لا، هي اصلا اللي مصنعها عامل لها خطوط، يعني احنا نمشي عليها. تمام. بقفل كل جزء فيها اهو كده، وده كمان كده، كل جزء فيها. بصي ازاي كده قبل ما اقفلها. والجزء اللي فوق برضو نفس الحكايه. انا بحب العلب الكرافت دي، عندي ابيض وكله، بس انا بحب الكرافت. طيب اعمل ايه بقى؟ انا باخد الجزء ده بسيب ده مفتوح، ده الجزء اللي في الوش بسيبه مفتوح، وباخد هما بقى اللي مصنعينها هنا في فتحة، احطها في الفتحة كده، واحط دي في الفتحة كده. خلاص هي كده العلبة عندي جاهزة. اللحظة الحاسمة عندنا في كل اللي بيصنعوا التورت ان انت تحطي التورته بتاعتك من غير ما تخدشيها او تيجي جنبها، وتبقى طبعا متسقعه وطالعه من التلاجة اساسي. اجي بقى احط التورته بتاعتي، انا بسيب الجزء ده مفتوح واروح مدخله التورته كده. انا حطيت التورته اهو نفس المقاس من كل الجهات، 15 من كل الجهات. وبالراحه خالص خالص اروح انا ايدي من جوه
بفتح الفتحة اللي هحط فيها بالراحة اهو كده وكده. طبعا انا وهي فيها التورته انا مش بشيل واحط كده، بالراحه خالص، ودي بتبقى لحظه يعني مش سهله. تمام. واروح قافله علبتي. وهنا انا بالامانه بستسهل وبحط هنا سوليتيب وهنا سوليتيب، ولو كان عندك اللوجو بتاع التسويق بتاعك بتحطيه على العلبه بالشكل ده. تمام. دي في التورت المرتفعه. انا ما بشتغلش خالص في اللي هو الفاضي والحاجات دي، وبالامانه يعني على الفيس بينزلوا جروبات تسويق العلب والحاجات دي، وفي حاجات احلى من كده، بس دي غاليه شويه، فعشان كده بتخلي التورت عندي غاليه شويه. التغليف مهم جدا جدا جدا. وطبعا عندي هبقى اوري لكم برضو الشنط اللي بستخدمها ان هي التورته توصل سليمه للعميل بنفس الشكل اللي انا عملته. دي حاجه. يبقى اتكلمنا على مقاس التورته. التورته مقاس 13 بحطها على قاعده 15. التورته مقاس 16 بحطها على قاعده 20. التورته مقاس مثلا 18 وهكتب على البورد 18 وهكتب على البورد بحطها التورته 18 برضو على 25. ولو هكتب على البورد بحط 25. ما ينفعش خالص التورته مقاس 18 احطها على بورد 20، مش هيبقى فيه مساحه اصلا. في بقى تبقى التورته قد القاعده بالظبط، بس بيلزقوا قاعده على قاعده تانية، بيلزقوها بقى بالسكر جلوكوز، بيلزقوها بحته عجينه سكر. المهم القاعده الصغيره انا هوريكي ازاي وايه هدفي من الكلام. يعني مثلا التورتايه دي كده على بورد صغير، بس دي يعني اوفر في التكلفه. عايزه احطها على بورد كبير، عايزه اكتب او هي عايزه تمسك التورتايه، بحط هنا سكر جلوكوز او حته عجين السكر، مش كريم شانتيه. كريم شانتيه هيخليها تروح وتيجي. واثبتها واحطها في علبه 20. تمام. دي تقفيلتها كده. في العلب بقى اللي هي المقاس 30 فيما فوق بيبقوا غطاين، بتبقى قاعده وغطا، ودي بالنسبه لي بتبقى اسهل يعني. تمام. ده جزء. طيب عندي ايه تاني؟ عندي المولدات ديت لما اعوز اكتب بالشوكولاته هابي بيرث داي او اتش بي دي الاختصار هابي بيرث داي، واكتب اسم العميل عايزه. بجيب شوكولاته خام عاديه خالص واسيحها واحط في المولد واسيبه. يعني في الشتاء مش بنحطوه في التلاجة، اسيبه في التلاجة 5 دقايق ربع ساعة. بطلع الحرف من المولد واشوف يعني الحرف يعني بطلع الحروف من المولد واشوف اللي انا هكتبه وارتبه بخط مستقيم وحاجات من كده. يعني ده بالنسبة للمولدات. بحتاج ايه تاني؟ بحتاج عندي لازم الاعواد بتاعه الشيش طاووق ديت. مثلا لو عندنا طبعا في جزء نسيت اتكلم عليه، يعني اصل المجال واسع قوي يا جماعه، فمش هيكفي فيديو و2 و3. ماشي. لو انا بعمل تبارات. يعني ايه تبارات؟ هوريلك دلوقتي. هي دي تبارات، اشكال بتتحط، طالعه موضه جدا، طالعه موضه جدا. اشكال بتتحط على التورته بتبقى العميله طالباها، ودي طبعا من اسهل انواع التورتات اللي انت ممكن ما تعمليش فيها حاجه غير انك تجلسيها وتحطي عليها شويه سبرينكلز. والتوبرات ديت بنجيبها. الحقيقه احمد ابني ربنا يعني يخليه ويحفظه، هو يعني متولي المساله دي. اقول له انا عايزه الشكل ده شكل قطه نمبر 1، هو بيجمعهم لي. اعمل يافطه باسم العميله، هو بيجمعهم لي وينزلهم لي على الواتساب، وانا ابعتها للمكتبه على الواتساب. اروح اقول له الرقم، هو يروح طابعها وينزلها على ورق جلوسي او ورق كوشيه. بتقصي بقى كل دوت. وبعد كده لازم طبعا معاكي في شغلك برضو مسدس شمع. بقص مثلا النمبر 1
واحط الستيكس دي من ورا، بعد ما اقصها بلزقها بمسدس الشمع واحطها على التورته، او دول الستيكس دي برضو بتتباع كده، في منها طويله وفي منها قصيره وفي يعني في منها اطوال معينه زي ما انت عايزه، بس اساسي برضو يكون عندي. تمام. وطبعا الفراشات ممكن بتلزقيها على التورته على طول، هي بتتحط على الكريم شانتيه، بتاخديها تانية صغيره الفراشه بعد ما تتقص وتحطيها على التورته حسب الديزاين اللي عندك. يعني في اشكال بتتحط على ستيكس، وفي اشكال بتتحط على التورته زي الاشكال دي اللي هي الترند اللي طالع ده دلوقتي، كل سنه وانا لازقه فيك، معرفش ايه الحاجات الغريبه اللي بيجيبوها دي. ديت بتتحط على وش التورته ويتكتب جنبها بالمربى الحليب، بلونها بقى باي لون اسود احمر، مربى الحليب بتقبل. اوكي، اشكال زي كده فراشات. هي الورقه دي بتطبع عندي هنا ب 15 جنيه، وممكن لما بطبع بسيب زياده عندي، ممكن تورته تانية، يعني الورق ده بطبعه بالزياده علشان لما تيجي تورته تانية، ودي بتبقى يعني بتحاولي توفري في الاوردر يعني. اوكي، عندي ايه تاني بعد ما خلصنا دول؟ الفرشه دي مخصصه للحلويات. لو انا عملت الشوكولاته في المولد وانا عايزه اعملها لونها ذهبي، في دست ذهبي ويتحط له مذيب او يتحط له نقطه زيت، واخد بعد الشوكولاته ما تجمد خلاص، اخد بقى من الدست وادهن على الحروف عشان تدينا شكل ذهبي فضي، اي حاجه. المهم الفرشه دي برضو ما تقلش اهميه عن اي حاجه في شغل التورتات، لازم تبقى عندي. وطبعا عندي القطاعات دي بستخدمها في السابليهات، في القرص، في الحاجات ديت. لو انت متخصصه تورت بس يعني مش هتستخدميها قوي، لكن لو انت شغلك مفتوح بتشتغلي كل حاجه، معجنات، نواعم عيد، حاجات، القطاعات دي يعني برضو ما بستغناش عنها. في المجال يا جماعه واسع جدا جدا، يعني ما اقدرش اطلع لكم كل الحاجات اللي في الدرج عندي، يعني هتستغربي، كل حاجة ولها مناسبتها وكل حاجة ولها احتياجها. أتمنى بالفيديوهين دول أقدر أكون لميت 10% من عالم الحلويات. في حاجة بس أنا بطلت أستخدمها، اللي هو دوت بتصبي فيه الشوكولاتة، الصدق نسيت اسمه قوي، هفتكره دلوقتي، ويطلع بنفس شكل ورقة الشجر. عندي مجموعة كبيرة، بس دوت يعني مش أشيك حاجة، بيخلي التورتة أو الجاتو أو حاجة، يعني ممكن الجاتو مقبولة لكن التورتة مش أشيك حاجة، بيبينها بلدي شوية، مش يعني كنت بستخدمه، دلوقتي لا. تمام. وفي يا نهار أبيض، ده المجال ياما، أنا هتكلم على إيه ولا على إيه ولا على إيه. فلو في حد فيكم في أي أسئلة، أي استفسار، أي حاجة في مجال التورت، الكريمة وشوية عجينة السكر، يسألني في الكومنتات أو يدخل لي خاص، أنا بجاوب على كل حد وعلى أي حد عايز أي حاجة في المجال ده. أنا حاجات أنا أعرفها، أنا ما بتأخرش على حد أبدا. فأتمنى أن أنا أكون أفدتكم حتى ب1%. كنت معاكم أماني من مطبخ مصرية. طبعا ما تنسيش لايك، تفعيل الجرس يوصل لك، واشتراك في القناة يوصلك مني كل جديد. بحبكم كلكم، باي باي.